الطائي. حبيبي، تريد لها ضحكه شوية طويلة هذه. اسمي زين اخطائي، اسم مجموعتي الشعرية التي ولدت في عام 2013. 2013. نعم، هي مجموعة فصحى ولدت بشكل بسيط. زين، يعني مجاميع قليله، تعرف انت لانها فصيحة انا اكون شوية اتحذر، لان الفصيح عالم عميق. وهذا صعب. موضوع الاهتمام والتروي جميل، يفيد الانسان ما يضره، قد ما تتأنى حضرتك اعلم بهذا الموضوع سيد العارفين ان شاء الله. اي اصدرتها، ولكن القصيدة ايضا طلعت باكثر من مجموعة شعرية حتى بالشعبيات، لان هي تتالف من جانبين. بعد موسم، موسم مو موسم، الموسم ربما فترة زمنية قليله على هذا الوصف، بعد 4-5 سنين اكو شاب قدم برنامج سماه اخطائي، هو كان يعني مقرب مني. انا هسه ردت اسالك انه العنوان ممكن يكون باكثر من مكان، وممكن تكون انت اللي ماخذ العنوان. ممكن يقول لك هذا العنوان موجود ببرنامج. ماشي. هو لا ضير انه هو اسم قصيدتي، والشاب سواه برنامج، لا ضير، انا مو معترض. بس معترض على الاستئذان من عدمه، انه انت يا استاذ رائد مثلا عندك فلان قصيدة جميلة، انا عجبتني اريد اسوي. هسه كم برنامج اسمه مدرسه الحب؟ كم برنامج هسه اسمه مثلا سيره الحب؟ كم شكو بيها؟ اكو امور، بس بعد ما صارت لوجو وانتشرت هذه، حتى لو ما تستأذن خلاص معروفة مالت فلان. تحسبي. لكنه بعد فترة هذا الشاب اللي هو كان مقرب من عندي، زين، وقطع بي بالمناسبة بعد فترة، هو من اهالي مدينة كركوك ايضا، اشتغل وتحرك بمنطقة الشعر، كتب الشعر، لكن غادر وذهب الى الاعلام، يقدم برامج اعلامية تلفزيونية، سوى برنامج وسوى اخطائي. الان يجوز من اقراها للناس العالم عبالهم انا مقلدها، لا صدقا. لذلك ردت تتوضح؟ صدقا. هي قصيدتي واسم المجموعة. انا اسمع القصيدة اريد. جئت لافصح عن اخطائي. اسمع اخطائي شنو؟ جئت لافصح عن اخطائي فاستمعوا لي يا ندمائي. اولها ما كان بشعري عذلي واستنزاف هجائي. ونزولي للدرك الأدنى ووقوفي والنظر ورائي. ورجوعي للخلف وظني أني في عصر النبلاء. الشائب كان يلوثني وأراه وأرضى لنقائي. كم من ثرثار أزعجني وحياء يأخذ إصغائي. بجهودي يتهنأ غيري وأقنع نفسي ببلائي. أسعى والسعي بلا جدوى كالغرس بأرض البخلاء. يا سلام. ما أعرف ينكال الطيب، ما أعرف ينكال الطيب. هاي التاذين من أخطائي، وأتمنى يبوقون أخلاقي مو بس أشعاري وإلقائي. الله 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 الله. والله ما أعرف ينكال الطيب، هاي التاذين من أخطائي. واتمنى يبوقون اخلاقي مو بس اشعاري والقائي. خادم للخادم والسيد ومنكرم يشهد للطائي. الله الله. اولادي 2 ومو اكثر، لكن بال200 ابنائي. الله عليك. ما لازم على الصاحب عصه. بس لازم ياخذ بارائي. الله. ما لازم على الصاحب عصه، بس لازم ياخذ بارائي. على الخير ما تنعز روحي. الله عليك. وينعز على الموزين طرائي. الله عليك. ما أقصف ظالم. الله الله. على الخير ما تنعز روحي وينعز على الموزين طرائي. ما أقصف ظالم ظالم لو نملة يأذيها القصف العشوائي. الله عليك. مو بس بأصحاب أنا مأمن، والله مأمن بعدائي. الله عليك. مثل الورد بالقاع ربك زرعني. الله. ما شمني أي إنسان إلا وقطعني. الله. صح أعمى، هي أعمى، بس ما يوم جدم الورد داس، لا تنشده ما شوف بس أملك إحساس. الله عليك.